السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ هنعمل النهاردة كفتة في الصينية. كفتة عادية يعني ما فيهاش حاجة. هو نص كيلو لحمة مفرومة وعليه 200 جرام ليا مطحونة، وهنا بصلاية واحدة كبيرة وواحدة صغيرة، بصلة واحدة كبيرة وواحدة صغيرة. وهنا الفرشة بتاعت الكفتة حطيت بصل وفلفل ألوان وقطاية واحدة واحدة فلفل حار. هنحط هنا هو طبعا على اللحمة المفرومة فلفل أسود، بودرة ثوم، بودرة بصل، ملح، بتاع دوت 7 البهارات، جوز الطيب، ملح جاوي. هنحطهم كلهم كده اهوت على بعض كده اهوت، ونحط عليهم البقدونس برضو اهوت كله على بعضه، ونحط البصل اللي انا طحناه. هي بصلايه كبيره وواحده صغيره عليهم، وهنبتدي نعملهم كلهم في بعض كده اهوت، نعجنهم في بعضهم كده اهو. اهو فصين توم العدد اهو يا حبايبي. اهو يا حبايبي. اهو طبعا انا هعملها في الصينيه اهي. اهو يا حبيبي. اللي هي بتخليها ماسكه نفسها اهي. وكده يا حبايبي، في هنا كام حته طرب كنت شايلاهم من اول يعني، هنعملهم كده اهوت طرب اهو. هقطع كده اهوت، ونحط فيها لحمه مفرومه اهيت. اهو يا حبايبي اهو، والفه كده. ممكن احطه في الصينيه، وممكن اعمله لوحده، اشويه لوحده، بس شكل كده هعمله لوحده. ممكن يتعمل على قد حته الطرب كده اهو.
اهو يا حبايبي. في برضه كام حتة اهيت ايه نعمل. اهو يا حبايبي. وكده خلصنا يا حبايبي اهوت. وده هنا كام صابع طرب هعمله دلوقتي معاكم. هبخر دلوقتي الكفتة، هبخرها معاكم دلوقتي. اهو يا حبايبي الفحم اهو، واغطيها بالغطا. اهو ببخرها قبل ما بسويها اهو كده، وارجع لكم تاني. طيب يا حبايبي انا هجيب الطرب اهوت اللي انا عملته معاكم، اهو هدخل فيه كده العصيان دي عشان انا هحطها ايه فوق الصفايه دي اهي، هحطها كده. اهو يا حبايبي. وكده انا هولع الفرن فوق وتحت، وهحطه في ايه في الوسط اهو يا حبايبي. هولع بقى الفرن ايه فوق وتحت، خلاص كده، وارجع لكم تاني. وكده يا حبايبي خلصنا اهو، وحطيت الفحمة عشان ابخر الاتنين بقى اهو. احط دلوقتي، حطيت الفحمة اهو، احط نقطة زيت وابخر ايه الطرب والكفتة اللي تحت اهو، وغطي كده يا حبايبي اهو.
كده يا حبايبي خلصنا اهو. الطرب اهو، والكفتة هي اللي تحتها الخضار، في الفلفل والبطاط والبصل والفلفل الرومي وكده. خلاص، ما تنسناش في اللايك والشير والاشتراك في القناة.